السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا ربي. وقبل ما نبداو الفيديو ما نساوش نصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد واصحابه اجمعين. كما كتشوفوا اليوم غادي نشارك معكم كريب. درت هنا واحد نص يطرو ديال الحليب، ودرت جوج بيضات، وهنايا sachet ديال ال vanille، وهنايا واحد معلقه كبيرة ديال السنيده وصافي. وهنا كنطربهم مزيان، ها انتم كما كتشوفوا. المهم طربت هاد السوائل مع بعضياتهم مزيان. وهنايا زدت واحد الكاس ديال الطحين، جوج كيسان ديال الطحين، المهم تدريجيا وصافي. هكا كنغربلو الطحين وصافي. هنا كنبقى نخلط الخليط ديالنا حتى كيتجانس. وصافي هكا كما شفتوا. من بعد دابا كنزيد هنايا واحد تقريبا معلقه كبيرة ديال الزيت النباتية، كنخلطها هكا كيتناسج ليا الخليط وصافي. هنا كنعاود كنصفي الخليط ديالنا، كنصفيه هكا ديك التكتلات ديال الطحين ما كتهبطش، ماشي الا كانت بقات شي حاجة. نتوما كما كتشوفوا وصافي. ها نتوما كما كتشوفوا دابا ها كيفاش كيجي الخليط ديالنا. من بعد خليته يرتاح واحد شوية، وها نتوما كما كتشوفوا ها كيفاش كيجي. كنصحكم تجربوا لان كيجي زوين بزاف. ها انتم كما كتشوفوا خاطر البيبي كما كان ما كيتقطعش، كيجي زوين وصافي. هنا كنخليه يرتاح. كندوز هنا كنصاوب الخليط ديال الشكلاط ديالنا باش كندهنوه للتزيين. هانتم كما كتشوفوا عندي نص كاس ديال الحليب، نص كاس سنيده، ربع كاس ديال الزيت نباتيه، واحد sachet ديال كاوبل المر، كاكاو المر صافي. هنا كندير سنيده، الزيت والحليب، و sachet ديال الكاكاو المر، وواحد نص معلقه ديال قهوة سريعة الذوبان. هانتم كما كتشوفوا صافي. خلطت ضربت الخليط ديالنا ها كيفاش كيجي، وكنصحكم ديروها لان فعلا كيجي زوين، كيعطي واحد المذاق زوين بزاف. هانتم صافي. ودابا هنايا عاوتاني كندوز للتزيين، كل واحد عاوتاني على حسب الطريقة ديالو. المهم هنايا كندير هنايا الشكلاط، ومن بعد كندير شوية ديال البنان والفريز اللي عندكم متواجد، كيبقى على حسب كل واحد الذوق ديالو صافي. وكنصحكم فعلا تجربوا لانه كيجي زوين. المهم هنا شاركت معكم، ها انتم ها في النهاية كيفاش كيجي. وما تنساوش اخوتي تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا لكم على المتابعة ديالكم، ورمضان مبارك سعيد.